معاك فلوس هتعيش، معاكش فلوس هتعيش برضه. هتموت يعني؟ مش هتموت. تتمنى الفلوس، ولما تتمنى الفلوس بالتمني هيبقى فلوس في ايديك. تخش بالخيال بقى انك انت هتشتري اللي انت عايزه، هتشتري في الخيال. انما مش مهم تشتري، المهم تحس بحبك للفلوس. الفلوس هتيجي اهي الفلوس اهي اتفرج عليها من هناك. هتشتري؟ هتشتري. مش هتشتري انت حر، بس انت تخيلت ان انت معاك فلوس. فهو ده المسألة كلها، حبك للحياة انك انت تتخيل. مش مهم تاكل بقى، مش مهم تشرب، تعيش بقى كده هتبقى مبسوط. بونجك سيجار بقى.